الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا رأت المرأة المطلقة الطيور البيضاء دليل على الأعمال الصالحة والحسنات الكثيرة في منام هذه المرأة. إذا رأت المرأة المطلقة الطيور البيضاء في المنام دليل على اقتراب الخطبة أو الزواج لهذه المرأة، والله أعلم. إذا رأت المرأة المطلقة الطيور البيضاء في المنام بشرى لها بالسعادة والاستقرار العائلي، والله أعلم. سقوط طائر أبيض على رأس المرأة المطلقة دليل على حصولها على فرصة عمل تجني منها الكثير من المكاسب والأرباح الأيام القادمة، والله أعلى وأعلم.